يا مساء السعادة وسكر الزيادة على عيونك يا ست الكل، وأهلا وسهلا بيكي على قناة حلاوتك لنا. وطبعا لو أول مرة تشوفيني أنا اسمي ندى الحديدي، وأتمنى طبعا تشتركي عندي في القناة وتفعلي الجرس علشان الأسرة بتاعتي الصغننة دي تزداد حبة حلوين. يعني أنا عايزة النهاردة كام واحدة كده قلبها أبيض زي الفل تشترك عندي في القناة وتقولي اسمها في الكومنتات عشان خاطر أرحب بيها إن شاء الله المرة الجاية في الفيديو الجاي إن شاء الله. النهاردة طلبت معانا فطير شرقي، وأنا ولا حمل عك ولا حمل لت، يعني في الساعة دي مش حمل أي حاجة. فقلت لهم خلاص تمام هعمل لكم الفطير بس في السريع. طبعا كلنا عارفين الفطير السريع بيبقى بايه بالجلاش، بس هنعمله بطريقة سهلة وبسيطة من غير بيض من غير زبدة، مكونات كده حلوة. يعني تعالوا نشوف هنعمل ايه، يلا بينا. اول حاجه هنجيب الصينيه بتاعتنا اللذيذه وبالزيت. تمام، هنجيب الزيت كده وهنحط دلوقتي الزيت زي ما انتم شايفين في الصينيه، يعني نخليها من كل ناحيه فيها زيت عشان خاطر الجلاش بتاعي يبقى متحمر من تحت وحلو كده. هاخد ورقتين من الجلاش هحطهم في الصينيه زي ما انتم شايفين، يعني هخلي نصها بره الصينيه. ليه؟ علشان اخلي الفطيره كده خفيفه وحلوه، ما تبقاش تقيله ومكتومه. هاخد ورقتين تانيين وهحطها بنفس الطريقه زي ما انتم شايفين، وبرده هخلي نصها بره الصينيه، وهحط زيت تاني. طبعا لو في زبده عندك بقى يبقى ده زي الفل، يعني هتخلي طعم الفطيره بتاعتك عسل. هعمل بقى الناحيه اللي هناك والناحيه دي بنفس الطريقه، ورقتين ورقتين وبعد كده زيت، وهنشوف هنعمل ايه. بصوا بقى، اي حشوه عندك. انا كان عندي شويه لحمه متعصجين كده، كنت بعمل شويه مكرونه بشاميل وشاء القدر ويعني يعني فضل حبة سبحان الله. فخدت حبة كده وعملت بيهم الفطير اللي قدامكم. خدت شوية، هما دول اللي كانوا فاضلين، يعني حبة كده حلوين بس والله، يعني خلي طعم الجلاش كان حلو وجميل بيهم خالص. هنحط اللحمة المفرومة، وبعد كده طبعا لو عندك اي نوع جبن تحطيه. انا كان عندي موتزاريلا حطيت زي ما انتم شايفين كده. وطبعا الجبنة موتزاريلا بتخلي الحاجة كده بتمط وطعمها حلو. انا استعملت الجبنة موتزاريلا. شويه بقى فلفل اخضر كده او فلفل احمر، او لو عندك التلات الوانات حطيهم. انا كان عندي الاخضر بس. حطينا الفلفل. دلوقتي بقى تعالوا اقول لكم ايه، بصوا بقى. هتفضلي تطبقي كل جنب زي ما انت شايفه كده اهو. هتقفلي على الفطيره بتاعتك. تمام اهو زي الفل، وتطبقي كده وتهندمي فيها كده بكل هدوء. تعملي الحاجه وانت بتحبي تعمليها هتطلع معاكي تحفه. وشويه زيت، وكل ما تطبقي تحطي زيت بس مش كتير، ما تغرقيهاش زيت عشان متبقاش مزيتها كده طعمها مش حلو. هطبق زي ما انتم شايفين اهو زي الفل زي الفل. برضو هنا شويه زيت صغيرين. واخر طبقه هنطبقها، وبعد كده هناخد ورقتين تانيين من الجلاش. مش هستعمل اكتر من كده جلاش، يعني بالظبط كانوا تقريبا 10 ورقات. انا استعملت 10 ورقات من الجلاش لو الجلاش بتاعك خفيف. اما لو تقيل متستعملوش، يعني متعمليش طبقات كتير عشان خاطر مبقاش ناشف. تمام، انا كان عندي الورق خفيف خالص، فطبعا انتي تدوري على الجلاشة الخفيفة، بتبقى طعمها حلو كتير عن الجلاشة التقيلة. هنرفع دلوقتي الجلاش زي ما انتم شايفين، وهنبتدي ان احنا نطبق الجلاش او اخر طبقة لجوه، بحيث ان هي تلم كل الفطيرة بتاعتنا او الجلاش بتاعنا. تمام تمام، حلو قوي كده. وبعد كده هنعمل ايه، شوفوا ما تحاوليش بقى ان انت تهندميها قوي من فوق، لا سيبيها منعكشه شويه عشان تخلي القرمشه تبقى حلوه. هنبتدي دلوقتي نقطعها، ولما تيجي تقطعيها ست الكل ما تحطيش اي نوع من اي نوع من المواد الدهنيه فوق الوش وانت بتقطعيها. تمام تمام. بعد كده هنجيب كوبايه لبن واحده، تكون دافيه مش دافيه يعني سخنه، لا اللي هي زي دمعه العين كده. هنحط فيها ايه، هنحط ملح وفلفل اسمر، هي نص معلقه صغيره او ربع معلقه صغيره من الملح ما تكتريش، وبرده ربع معلقه صغيره من الفلفل الاسمر، ومعلقه صغيره من البيكنج باودر، واربع معالق صغيرين من النشا او معلقتين كبار من النشا. تمام، قلبيهم كويس، هتحسي ان انتي في فوران بيحصل، ده المطلوب، ده اللي بيعمل يعني ايه مكان البيض. تمام، انا عن نفسي ما بحبش طعم البيض في الجلاش خالص، لانه لو برد بحس ان فيه نسبه زفاره كده مش بحبها. هنجيب الجلاش بتاعنا بقى مقلبنا الخليط الحلو ده وهنحطه فوق الجلاش اللي عندنا، وبيطلع طعمها حلو جدا جدا جدا، كأنك حاطه بيض بالظبط، ومرفوعه وهشه وزي الفل.
هنوزع الخليط كويس جدا على الصينيه، وبعد كده هناخد الحلوه دي ونحطها في الفرن على الرف الوسطاني على درجه حراره 180 لغايه ما تاخد لون من تحت ومن فوق زي ما انتم شايفين كده. طعمها حلو جدا وطعم الفطير مفيش فرق قوي يعني. طبعا هو الفطير يعني بيفرق شويه، بس اهو حاجه من ريحه الفطير يا جماعه. يعني نايم العيال وهم نفسهم في فطيره حرام. بصوا كانت حلوه جدا جدا جدا، ومتقرمشه من فوق ومقرمشه من تحت ومن جوه كانت طريه بصوا كانت تحفه يا جماعه. اتمنى طبعا تجربوا الوصفه دي، ولو الوصفه نالت رضاكم اتمنى ان تشتركوا عندي في القناه وتفعلوا الجرس. وكم كومنت حلوين كده وكم لايك عشان القناه عندي الحمد لله ضايعه. اشوفكم المره الجايه على خير في وصفه جديده من وصفات حلويات اكلنا مع دار الحديدي. حفظ الله ورعايته.